حبس نقطك، كاين واحد الازمة تاع البيع ديال الديور في المغرب، وشكون اللي عارف هاد القضية هادي؟ عارفه غير الناس اللي عندهم الديور وباغيين يبيعوا، ماشي اللي باغيين يشريو. المشكلة ديالهم في المغرب تيقول لك وعلاش الثمن ما بغاش يهبط؟ الثمن ما كيهبطش في المغرب، عندهم في دماغهم هكاك. شتي واحد الا قال لا قالها له راسو ولا قالها له شي صاحبو ولا قالوا بانك الدار كتسوى 200 مليون ولا 100 مليون ولا 300 مليون، ما كاينش اللي يحيدها له، هو غادي يبقى ما عمره غيبيعها حتى غيموت وما غيبيعهاش، غيجي ولدو كذلك حتى غيموت ولدو، غتلقى بعد مرات 3 نتاع les générations ولا 4 نتاع les générations وما تباعتش. علاش؟ ما كيعرفوش شنو هو مثلا بالعرض والطلب. مثلا كتكون مثلا واحد البيع ناقص كتنقصوا شوية في الثمن كما كيكونوا في العالم كامل، وما كيجيش مثلا واحد الخير مثلا واحد l'agence immobilière يقول لك مثلا هاد الدار شحال كتسوى في هذا ال quartier هذا، ها شحال انا كتبيعها، هو لا قال له دماغ انا قال لك باش ما يتقولبش، وراك انت راه مقول بحياتك كاملة، راك كتسنى 20 عام 30 عام باش تبيعها وما بعتيهاش. واش كاين شي تقولب اكثر من هادي؟ ما تنقصش واحد 10 المليون ولا 5 المليون وتبيعها، لا. وكتلقى مثلا ما عندهاش علاقة مع ال niveau de vie. راه في راسكم السميك في المغرب داير 3422 درهم، نقول 3500 درهم، يعني 350 اورو اللي داير السميك في المغرب. وكتلقى داك الثمن مثلا ديال الدار في المغرب هو بالثمن ديال الدار في اوروبا، نفس الثمن. وسير انت فكر فيها وشوف كيفاش كتفكر فيها. كتلقى الدار 200 مليون، واحد تيقول لك 300 مليون، واحد تيقول لك 500 مليون، حقا mini villa، واخا تكون فيلا واخا تكون قصر 500 مليون. واش انت مريض ولا شنو تقول 500 مليون؟ علاش 500 شنو تشري بها في اوروبا؟ تشري بها دار و appartement وتدخل لك الفلوس ديالك، وتقول لي شنو هاد الخدمة اللي غتجيب لك انت باش انا نشري دار ب 500 مليون تما في المغرب؟ كي درتي لها حتى ب 100 مليون ما عندهاش علاقة مع الواقع. خصها تكون par rapport السميك. ما تقوليش بان الخدامة في المغرب غلا من اوروبا، هذه ما كايناش، ما غلاش من اوروبا. الخدام في المغرب شحال كيشد؟ 300 درهم كاع في النهار ما غيشدهاش. في اوروبا راه كيوصل حتى 1000، تيوصل حتى 2000، حتى سميتو حتى 2000 درهم كيوصل ما بين les charges ديالو، ما بين 1500 حتى 2000 درهم في النهار اللي كيشدها، ما بين نحسبوا les charges patronales تقريبا اللي سميتو ال matériel باش يخدموا في اوروبا وفي العالم بحال بحال. يعني ما يمكنلكمش انكم تقارنوا، لا مقارنة، ولكن في الثمن غالي. لو بغيتو تبيعوا نقصوا شوية الثمن، ضحيو، نقصوا واحد 10 المليون، نقصها ماشي مشكل. كتقول لا ما بغيتش انا يتقولب القلب، راك مقولبه وراك انت مقولب، وراه 20 عام وانت كتسنى باش تبيع لك، ما غاديش تبيع لك. ولا ما تنقص واحد 10 مليون وتهز الفلوس ديالك وتفك تمشي بحالك، وانت زايد في المصاريف والدار كتقعد وكتخرب، وبالاخص لما كانوا ساكنين فيها الناس كتولي فيها l'humidité، كتولي فيها الاصلاحات، كتولي فيها بزاف د المصاريف، وكتزيد كطيح القيمة ديالها. نقصوا شي شوية من الثمن وبيعوا وفكوا، بالاخص ما كنتش باغي الدار. وبالاخص شي مدن بحال كنهضر على مدينة مكناس، ومدينة مكناس ما فيها ما يدار. ولاد مكناس ولاو كيهربوا منها، شي ولاد مكناس ولاو كيهربوا من ديك المنطقة، وانتم كطلبوا 300 مليون 400 مليون، ولا كيطلب لك واحد 100 مليون ما خصكمش تطلبوها في داك الديور. علو الشيطان شي شوية.